طالبه يا جماعه رز بالموزه، جعانه جعانه. بتفطري يا حشمت ولوحدك؟ شكرا شكرا شكرا. مش لازمه ده بقى، اشيل كده. انا جعانه عايزه اطفح. دي ده هنا كده. يا سلام، الله. العيش بقى هاتي كده، ويلا بقى، يلا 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 معلقه بقى. الله الله، حس كده بقى يبقى نتغدى. دقيقه واحده، دقيقه واحده. ده انا عينيا اللي تليكي. رجعي كل حاجه مكانها. ليه قطعت الارزاق؟ ما تشوفها يا احمد. رجعي كل حاجه مكانها. ايه ده؟ ايه اللي انت بتعمليه ده؟ ليه يا عم؟ انا فاهمه ان ده بتاعك ومفيش حد تاني هياكل منه. شكلها تروق وتحلى. هتاكليه ازاي؟ يعني فهميني هتاكليه ازاي؟ تعالي موريكي، تعالي. هتمسكي لي ده طبعا بايدك، صح؟ وتقولي له اصل بتاعي. لا، مرفوض. ده اللي انا كنت قلقان منه وخايف. هتقطعي الموزه فوق الرز. لا، مرفوض. انت مالك انت بتتحشري ليه؟ انت مين انت؟ وهتاكلي لي الرز بالمعلقه. مرفوض، كله مرفوض. جرايه وليا، انت قلبت عليا. ده بتاعك، محدش هياكل منه. لكن بعمل ايه يا جماعه؟ ما تبص هنا وتركز. حاضر، بص حاضر. مبدئيا الموزه انا هاكلها ازاي؟ ما ينفعش كل ده. هقطع حته منها. عايزه اقطع حته كمان، مفيش اي مشكله. احطها في طبق عندي. تمام. انت بتهوج. هغرف الرز بتاعي ده، معلقتي وحاجتي، انا حره. هغرف رز. تبذير اوفر يعني بصراحه. عايزه شويه صوص عليه، ما بدلقوش، باخد شويه اهو واحطه عليه، واهو واحطه عليه، احطه على اللي انا عايزاه. شالوا حطوا عليكي يا بعيده، شالوا حطوا عليكي. ارجع الدنيا تاني. ممكن اسيب المعلقه بتاعتي في طبقي وابدا اكل يا جماعه. ابدا اكل بنظافه. ومين ليه نفسي ياكل بعد اللي انت قلته ده؟ اهو. طبعا مفيش حاجه اسمها رز بالمعلقه. وطبعا يا جماعه مفيش حاجه اسمها ان انا هفعص الرز كده واقوم عاملاه كده واكلاه. ده انا مش حاطاه في قاموسي اصلا. برضه؟ اوكي. الرز يا جماعه بناكله ازاي؟ اهو، ادي طريقه الرز. لو عايزين على ظهر الشوكه، لو عايزين، بس خلاص نلغي دي لان يعني اتبهدلت عليها. ما علينا. ادي هتحل. الموزه اصلا يعني طريه لوحدها وبتتقطع لوحدها اهو. اوكي تمام. اخر حاجه عايزه اقولها، العيش. دي مجنونه دي ولا ايه؟ مين دي؟ يعني ايه امسك العيش واحطه هنا، او امسك العيش واحطه في طبق؟ العيش ليه مكان. يلا يا وليه يا جزمه. هو ده يا جماعه الصح، غير كده مرفوض. هسيبك لضميرك يا عزيز. يلا بقى. مش بقى.